السلام عليكم يا قوم الباكستانية. هذا البيغام الوابدية يا وابدا شب اليوم المنافقين كل شلماشم لشب أوازة يا ماشية يا قرمية أواز الحازة أوا كل شل الوالدين بإخواب البيخية. واليوم القيامة هذا حاتة الأستاذ قريوانية يا أفسرة اليا الأرمينية كل شو الحرام الأخرية. واليوم القيامة تبقر إن دي مرية جهنم للواسل كل الأرمينان